والجنة ونعوذ بك من شر البلاء اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم أشهد أن لا إله إلا الله أسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من شرك والنار أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله أسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من شرك والنار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو اللهم إنك عفو كريم تحب العفو اللهم